السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 14 بالنسبة لا فورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب. اليوم ان شاء الله سينا لي فونكسيون لوجيك. اليوم غادي نشوفوا لي فونكسيون دو كونتاج، يعني ديال الحساب ديال لي سيلول. وبالنسبة لهاد البارتي ديال لا فونكسيون ولا لي فونكسيون دو كونتاج غادي نشوفوا لا فونكسيون ان بي فال، نشوفوا لا فونكسيون ان بي، نشوفوا لا فونكسيون ام بي فيد، نشوفوا لا فونكسيون ام بي سي، ونشوفوا لا فونكسيون سوم برود. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج لي بوين الاولين اللي هي لا فونكسيون ام بي فال، ونشوفوا لا فونكسيون ام بي ان بي. يعني نبداو بلا فونكسيون ام بي فال، يعني ام بي valeur. La fonction mp valeur compte des nombres de cellules qui sont pas vides، يعني كتحسب لي les cellules اللي ماشي vides. Et les valeurs comprises dans la liste des arguments utiliser mpval pour compter le nombre de cellules contient des données dans une page de cellules. كنستعملوا mp valeur باش نشوفوا شحال من سيلول عندي في هذاك البلاج اللي اختاريت فيه شي حاجه مكتوبه، يعني ماشي فيد. وبالنسبه لهاد لا فونكسيون كتكتب السنتكس ديالها على الشكل، لا سنتكس ديالها ايكال ام بي فال valeur numéro 2 valeur numéro 1 numéro 2 etc. بالنسبه لهاد الفالور، بالنسبه لا فونكسيون ام بي valeur، عندنا الفالور 1 valeur 2 représente des arguments correspondant aux valeurs au compte sur le premier argument est obligatoire. يعني شكون اللي obligatoire غير الفالور 1، حيت عندنا هاد في اكسل ملي كتكون عندها هاد المعقوفات يعني ماشي اوبليغاتوار، يعني فاكولتاتيف، تقدر ديرو تقدر ما ديروش. بالنسبه لا فونكسيون امبيفال كونت توت لي زانفورماسيون، يعني كتحسب ليا جميع لي فورماسيون غير لا سيل تكون فيها مثلا غير اسباس، ولا يكون فيها فالور لوجيك، يكون فيها ايرور، يعني غير تكون ما فرغاش، يعني حتى يكون فيها غير ليسباس كتعتبرها الاكسل بحال فيها واحد لا فورماسيون كتحسبها. يعني هنا كناخذ واحد البلاج ديال لي سيلول وكنحسب شحال من سيلول ما فيهاش الفراغ، يعني ما فيهاش الفراغ. ايوا واحد لا فونكسيون اللي هي تري سامبل. بالنسبه نشوف واحد لابليكاسيون، عندنا واحد الطابلو سويفونت ريبريزونت اون ليست دي بيرسون ايون باسي اون اكزامان، يعني مجموعه ديال لي بيرسون اللي دوزو واحد الاكزامان. لي كانديدا ايتا ريبريزونتي، يعني لا نوت ديالهم لي كانديدا ابسون سون نوتي با ا بي سي، يعني كتعني ابسونس. L'objectif de compte des nombres des candidats il inscrit à l'examen. يعني نشوفو كيفاش غنحسبو شحال من واحد كاين عندنا في هاد لو طابلو. يعني هنا هاد لو طابلو عندنا هنا لي كانديدا، عندنا حتى لي كانديدا اللي دوزو هاد الامتحان، كانديدا حتى لي كانديدا 6 هما اللي دوزو هاد ليكزامان. عندنا هنا لي نوت ديالهم، عندنا لي كانديدا 2 و لي كانديدا 5 هما ابسونس. بغينا نحسبو شحال سيلول كاين عندنا هنا فيها شي فالور، يعني فيها شي حاجه، المهم ما فيهاش الفراغ. انا كنديرو مثلا نحطو هنا النومبر دي كانديدا باش نحسبو لو نومبر دي كانديدا اللي دوزو عندي الامتحان. مثلا نشوف شحال من كانديدا اللي كاينين عندي اللي انسكري الامتحان، ماشي اللي دوزو، اللي انسكرير. يعني نديرو هنا ايكال، نديرو لا فونكسيون ام بي فال، يعني نكتبو ام بي فالور. هيا ندخل هاد لابلاج، هاد لابلاج ديال السيلول اللي كاينين فيه لي زانفورماسيون ديالي. ابخي كندير لي نسد القوس وكندير اونطري، يعني عندنا 6 ديال لي بيرسون اللي داروا لانسكريبسيون لهاد ليكزامان، دوزو هاد الامتحان. هي واحد لا فونكسيون اللي هي تري سامبل. نشوفوا الطريقه الاخرى، كندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول. اول حاجه هي لا سيليكسيون ديال لا سيلول، كنمشي الفورمول، كنمشي انسير ان فونكسيون. هنا كنمشي كنختار ديال الحساب كونتاج، ما عنديش هنا، يعني ندير توت وندير ام بي. هنا في ان بي نختار ام بي فالور، ام بي فيد، ام بي فالور. هيا كنختار ام بي فالور. هنا كندخل العدد ديال لي فونكسيون اللي كاينين عندي. مثلا هنا ندوز لهاد الجهه، عندي اول حاجه هي لا سيلول سي 3، يعني عندي سي 3.
عندي سي 4. انا كنشوف هاد لي سيل اللي عندي سي 3 هنا سي 4. ابري سي 4 كان عندي سي 5 سي 6 حتى سي 8 سي 6 سي 7 سي 8 كندير اوكي كتعطيني لا فالور اللي هي 6. هنا عندي واحد البلاج ديال لي سيلول متفرقين، انا سيلول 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 سيلول. قبيله درت لا ريفيرونس ديال لا بلاج. لا ريفيرونس ديال لا بلاج كيكون عندك على هذا الشكل. كندير مثلا سي 3 كندير نقطه، كندير جوج ديال النقط سي 3 وكنمشي لديك الديرنيير سيلول اللي هي سي 8 سي 8 وكنسد القوس. انا ملي كيكون عندي دو بوين يعني هذا كيتسمى لا ريفيرونس ديال لا بلاج. ملي كتكون عندي نقطه فاصله كيكون عندي لا ريفيرونس ديال لا سيلول. كندير اونطري كتعطيني لي لو ريزولطا. سي بون كتعطيني لو ريزولطا. ابري نرجعو نشوفو شي حاجه اخرى. شفنا دابا ام بي فالور، يعني هذا هو داكشي اللي دخلنا في الاكسل اللي هو ايكال ام بي فالور. لا ريفيرونس ديال لا بلاج من سي 3 حتى سي 8. نمشيو دابا نشوفو ام بي، نشوفو لا فونكسيون ام بي. بالنسبه لا فونكسيون ام بي انا ام بي فالور انا عندنا ام بي. هذا هو لا سونتاكس ديال ام بي. بالنسبه لا فونكسيون ام بي هي كتحسب لينا لا فونكسيون بي كتحسب لينا لي سيلول اللي فيهم الارقام فقط. يعني بالنسبه لام بي فالور اي حاجه كتحسبها، كتحسب لي سباس، كتحسب لا فورمول، تحسب لا سيلول اللي فيها لي كلمات، تحسب لا سيلول اللي فيها فاصله، اي حاجه كاينه في لا سيلول كتحسبها. هذه كتسمى ام بي فالور. و ام بي يعني لا فونكسيون ام بي كتحسب لي سيلول اللي كاينه فيهم الارقام، لي سيلول اللي كاينه فيهم الارقام. ولا سانتاكس ديالها هو ايكال ام بي الاقواس داخل فيهم لي فالور كما شفنا في ام بي فالور بحال. وبالنسبه هنا لا فونكسيون ام بي كما قلت لكم كتحسب ليا les différentes références de type de données mais seulement les nombres. يعني كتحسب ليا لي سيلول اللي كاينين فيهم لي نومبر. La fonction MP compte le nombre de cellules contient des valeurs numériques. يعني كتحسب هذيك اللي فيهم les valeurs numériques, les valeurs numériques comprises dans la liste des arguments. On utilise MP pour obtenir le nombre des entrées numériques dans une plage de cellules. نشوفوا هذاك العدد ديال les cellules اللي فيهم les valeurs en numérique. نشوفوا واحد l'application. هاد l'application بغينا نشوفوا عندنا واحد لو طابلو بغينا نشوفوا لي بيرسون ايون باسي ليكزامان. يعني لي بيرسون ايون باسي ليكزامان خاص يكون عندهم واحد لا نوت، خاص تكون عندهم واحد لا نوت. يعني نمشيو لو طابلو ديالنا، عاود ما نستعملو ام بي فالور، غنستعملو ام بي فقط، ام بي يعني لا فونكسيون ام بي. وغناخدو نفس لابلاج، نديرو القوس، القوس ونديرو اونطري. غندير 4 ديال لي بيرسون اللي دوزو ليكزامان، يعني هادو اللي عندهم ابسونس ما كتحسبهمش، يعني كتحسب فقط لي سيلول اللي كاينه فيهم الارقام، لي سيلول اللي كاينه فيهم الارقام. نشوفها بالطريقه الاخرى. يعني الطريقه الاخرى كنديرو ايكال، كنمشيو للفورمول، كنمشيو انسيرسيون ان فونكسيون. انسيرسيون ان فونكسيون كنقلبو على لا فونكسيون ان بي. هنا كنقلبو على ان بي، كنكليكيو على في الكلافي على ان باش نقلبو على لي فونكسيون اللي بادين بان، وكنقلبو كنلقاو هنا ام بي هيا. وبالنسبه للام بي كندخلو مثلا سميتو ديال لابلاج اللي هو سي 3 دو بوين سي 8. هنا دخل ديال لابلاج ديريكتومون، يعني كيعطيك شحال من بلاج عندك. هنا عندي لابلاج اللي كاينين هما كاين عندي الفالور 14 ابسونس، 8 16 ابسونس، 8. كندير اونطري كتعطيني انا عندي 4 ديال لي بيرسون هما اللي دوزو ليكزامان وعندهم لي بوين 14 18 14 8 و16 و 8.
نكونوا سالينا هذا لو بارتي ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج، الله يعاونكم.